ازيك يا عروسه؟ الحمد لله. لا العروسه اسمها الحمد لله تمام. ايوه كده تمام. وايه بقى مستني ايه؟ بصي هو انا اول مره احط في الميك اب اصلا. فايه بقى؟ فمش عارفه ايه الدنيا، بس انا يعني في حاجات مش عايزاها يعني مثلا زي الايلاينر اللي في مدمع العين ده مش حباه يعني. ايه تاني؟ عايزه ابقى نفس الملامح بتاعتي، مش عايزه اغير خالص. تمام. وعايزه الفاونديشن يبقى نفس اللون بشرتي يعني. ماشي. بس وبقى سايبه كلك بقى. الالوان؟ الالوان مش عارفه يعني مش عايزه حاجه ايه بسيطه، حاجه هاديه قوي. كل حاجه هاديه فيس؟ فيس جليتر؟ يعني حاجه بسيطه مش قوي. انتي اصلا بتحبي الحاجات الهاديه؟ مش هنلبس لينس طبعا. لا هنحط رموش عادي؟ تمام. بس حاجه بسيطه برضو ما تبقاش ليها الكبيره قوي. تبقى كبيره. اوكي تمام. في حاجه تانيه يا فندم؟ تمام.